صباح الخير شباب، عاملين ايه؟ النهارده ان شاء الله هنشتغل مع بعض اخر ليكتشر اللي هو introduction to probability. هناخد الاول شويه كونسبت كده او شويه definitions المفروض نكون عارفينها. اول حاجه اللي هي السامبل سبيس. السامبل سبيس دي هي كل possible outcome اللي ممكن تطلع لي مع اكسبيرمنت معين. يعني ايه؟ زي مثلا لو انا رميت داي، ايه اللي بيطلع لي؟ الداي هي النبض، تمام كده؟ بيطلع لي مثلا 1 2 3 4 5 6. طب لو رميت كوين ايه اللي ممكن يطلع لي؟ هديتين، لو ملك او كتابه. طب دي كلها اللي هي الايه؟ سامبل سبيس اللي هي الاول بوسيبل ايه؟ اوتكم، وبنظهر الرمز اللي هو الايه؟ الاس كام. تمام كده؟ طب الاكسبيرمنت هي البروسيس اللي احنا نقدر نطلع بيها الايه؟ الاوتكم ايه؟ بتاعتي. طب عندي بعد كده في حاجه اسمها الايفنت. الايفنت ده هو عباره عن سبسيت من الايه؟ من السامبل سبيس. يعني زي مثلا لو انا باجي اقول الجاي مثلا السامبل سبيس عندي اللي هتطلع 1 و2 و3 و4 و5 و6. تمام كده؟ طيب انا عايزه الايفنت، انا هفرض مثلا ان عندي ايفنت ايه بنسميه مثلا اي بي ايا كان. طب الايه دوت انا هقول مثلا ان هو ايفن نمبر، هيظهر لي ايفن نمبر. طب الايفن نمبر ان هما ايه؟ 2 و4 و8 و6. يعني الايه ايكوال 2 و4 و6. طب يبقى اعتبر كده ان الايه هو سبسيت من الايه؟ من السامبل سبيس. هنا ايه كذا اكزامبل على مثلا البروبابيلتي اللي عندي. زي مثلا انا هنا لو رميت الكوين 2 تايم، اول مره اول رميه هيظهر لي هيد اور ايه؟ اور تيل. طب الرميه الثانيه لما اجي اعمل رميه ثانيه تطلع لي ايه؟ لو طلع لي الفيرست اول مره هيد، ثاني مره هيد اور ايه؟ تيل. لو طلع الاولاني تيل يبقى ثاني مره هيد اور ايه؟ تيل. طب لما اجي اكتب السامبل سبيس اكتبها ازاي؟ ان انا عندي اتش يعني ده معناه ان هي فيرست توس، وده السكند توس. هنا اتش تي تي اتش تي تي، يبقى دي سامبل سبيس كل القيم الممكنه اللي ممكن تطلع لي لما اعمل ايه؟ لما اعمل كوين مرتين. طب هنا مثلا انا عندي رولينج ابيوز داي. لما برمي الداي مرتين ممكن اول مره يطلع لي ايه؟ يطلع لي مثلا 1 and 1، ممكن يطلع لي 2 و1، ممكن يطلع لي 3 و1، ممكن يطلع لي 4 و2، ممكن يطلع لي 5 و4، ممكن يطلع لي 6 and 6. فدي كل السامبل سبيس اللي ممكن ايه؟ تطلع لما ارمي الداي مرتين. هنا في عندك اكزامبل كمان عندي اللي هو البيج بلاي كارد اللي هي الكوتشينه. عندي عباره عن ايه؟ عندي طبعا في لونين، في عندي الليست بالاحمر وعندي النمبرز من 1 لحد 10 والجاك والكوين والكينج، تمام كده؟ وعندي الاشكال بتاعتي اللي هي عباره عن السبيد والهارد والكلاب والدايموند، تمام كده؟ عباره عن كام كارد اللي هو ايه؟ 52 كارد. انا عندي في الايفنتس عندي كذا حاجه. اول حاجه اللي هي الكومبلمنت دوت ان انا عندي السامبل سبيس كلها، ده اللي هو الايفنت ايه هو عباره عن سبسيت من السامبل سبيس. طب اللي بره الايه ده بنسميه الايه كومبلمنت اللي هي الايه المكمله ايه بتاعتها. طبعا ممكن اعملها الايه باور او بنعملها الايه سي اي باور سي اللي هي الايه كومبلمنت. طب ده معناه ايه؟ ان انا عندي الايه دوت ان هو الايفن دوت كيوب، لكن الايه كومبلمنت اللي هو الايفن دوت نوت ايه كيوب. يعني هو ما يقول لي مثلا النوت اي ايفن، ده معناه ان انا عايز يحسب الايه كومبلمنت، تمام كده؟ الايفن كمان عندي حاجه اسمها اليونيون دوت ان احنا ممكن نقول انا عندي تو ايفنت ادي الايه وادي البي. اليونيون ان هي الحاجات اللي موجوده في الايه والحاجات اللي موجوده في البي والحاجات اللي بتحصل ايه في الايه في الاثنين، تمام كده؟ ممكن نقول كمان ان هو ايه ايزر اور معناها ان هي يونيون. لو قلت ايه اور بي ده برضه ايه معناه ان هو عايز ايه اليونيون. طب بعد كده عندي الانترسكشن اللي هو اللي بيكون ما بين الاثنين، ان هو الحاجه الحدث ده والايفنت دوت يحصل الاثنين مع بعض، تمام كده؟ يعني زي مثلا لو اقول ان الايفنت ايه هو مثلا الستودنت
study مثلا ماث والايفن بي مثلا study انجلش، يبقى الانترسكشن من الستودنت اللي بيذاكروا الماث والايه والانجلش ايه مع بعض. هنا عندي اول اكزامبل هو بيقول لي consider the experiment of tossing 3 coin, find the probability of getting 2 head و 3 tail و no ايه tail. طب هو عايز هنا ايه؟ يقول لي اكسبيرمنت ان هو tossing 3 coin. طب لما اجي اعمل كوين، لما اعمل الكوين اول مره هيطلع لي ايه؟ هيد اور تيل. طب لما اجي اعمل الكوين ارميها تاني مره، لو طلع لي الاول هيد فهيطلع لي الثانيه ايه؟ هيد اور تيل. طب لو طلع لي الاول تيل تاني مره هيطلع لي هيد اور تيل. طب لما اجي اعمل كوين كمان مره صفر، فلو طلع لي الاول هيد والثاني هيد فالثالثه هتطلع لي هيد اور ايه؟ تيل. لو طلع لي الاول هيد والثانيه تيل هطلع لي بعد كده هيد اور تيل. لو الاولى تيل بعد كده سكند هيد هيطلع لي بعد كده هيد اور تيل، هنا هيد اور تيل. طب السامبل سبيس تبقى ازاي؟ هو عباره عن هيد اتش اللي هو عباره عن الفيرست توس والسكند توس والايه ثيرد توس. طب هنا هيد تيل اتش تي، بعد كده اتش تي تي اتش تي اتش تي كده تي اتش، في اخر حاجه خالص تي. طب هو هنا عايز ايه؟ هو عايز probability getting head to head. طب فين هنا ان ظهر لي 2 head؟ فين؟ ادي دوت ده ظهر 3. هنا انا عندي الهيد ظهرت ايه؟ في الثلاث مرات، يبقى دي ايه؟ مش معايا. طب هنا ظهرت مرتين يبقى ده معايا. طب هنا الهيد ظهرت برضه مرتين وده ظهر مره واحده خالص مش هينفع. هنا ظهر ايه؟ مرتين، يبقى ايه؟ 3 اللي هو ادي 2 هيد عباره عن الايفنت بتاعتي اللي هو اتش واتش وتي واتش وتي واتش وتي اتش. طيب 3 تيل، فين الايفنت اللي هو فيه 3 تيل؟ انا عندي هنا ولا تيل ظهرت، هنا 1 هنا 2 1 2 هنا ظهر ايه؟ 3 ايه تيل. في الثلاث مرات ظهر ايه؟ تيل. يبقى الايفنت بتاعي اللي هو تي وتي وتي. طب هنا نو تيل، مفيش ولا تيل عندي، اللي هو عباره عن ايه؟ اللي هو الاتش والاتش والايه؟ والاتش. يعني ايه probability؟ البروبابيلتي عندي ان هو احتمال حدوث الحدث قد ايه؟ تمام كده؟ دايما البروبابيلتي يكون ما بين الزيرو والايه؟ والواحد. طبعا وده بستخدم البروبابيلتي فين؟ في ان انا اعمل ديسيشن ايه؟ يعني هو مثلا لو عندي عايز اشوف نسبه المبيعات عندي عامله ازاي عشان اقدر اخد القرار المناسب وكذا، فبشوف احتمال اللي هيحصل ايه قد ايه. طب في شويه اكسيوم لازم ابقى عارفاها. اول حاجه معانا طبعا السامبل سبيس اللي هي الاس كلها اللي هي الاول جزء اوت كم البروبابيلتي بتاعت السامبل سبيس لازم يكون ايكوال 1. تاني حاجه ان اي ايفنت اي ايفنت ممكن يحصل لازم يكون greater than or equal 0 و less than or equal ايه 1. طب تاني حاجه ان عندي لو الاي والبي ماتشوال اكسكلوسيف. يعني ايه ماتشوال اكسكلوسيف؟ يعني مفيش اي انترسكشن ما بينهم. يعني انا لو سي عندي 2 ايفنت ادي السامبل سبيس، ادي الايفنت الاولاني الاي وادي البي، مفيش اي انترسكشن ما بينهم او اي قيم ايه مشتركه. فانا بقول اليونيون بتاعي probability اليونيون بيساوي probability الاي بلس ايه probability الايه. عندي ايه كمان؟ في عندي حاجه الكومبلمنت. انا قلت اول حاجه عرفنا ايه الكومبلمنت، اللي هو انا عندي ان انا الايفنت الايه حصل الباقي المكمل بتاعه هو الايه كومبلمنت. طب عايز اجيب البروبابيلتي بتاعه، probability الايه كومبلمنت ايكوال 1 ماينس probability الايه. طب لو هو مثلا مديني الكومبلمنت وعايز يجيب probability الايه اصلا، فانا اقول probability الايه ايكوال 1 ماينس probability الايه كومبلمنت. طب ادي اكزامبل هنا بيقول لي
if two coins are tossed the sample space is HH وال HT وال TH وال TT. تمام كده؟ طب هو بيقول ان الايه هي عباره عن الاو هيد والايه كومبلمنت هو الايه ليست 1 تيل. ادي سامبل سبيس اول حاجه اللي هي H و H و H و T و T و H و T و T. طيب الايه كومبلمنت الايه هو عباره عن الاول هيد. فين الاول هيد اللي هو عباره عن ايه؟ H و H. هنا انا عندي 1 هيد و 1 تيل يبقى دي ما تنفعش، دي تيل و 1 هيد برضه ما تنفعش، هنا مفيش ولا هيد يبقى ايه برضه ايه؟ ما ينفعش. هو عايز يقول هيد ان انا عندي 2 تاس و 2 هيد. طب الايه كومبلمنت اللي هو عباره عن at least 1 تيل. at least 1 تيل يعني انا عندي يا يكون في 1 تيل يا ايه؟ يا 2 تيل. يا 1 يا 0 عامة أكتر من الإيه؟ من الواحد أو الأكبر منه. فاللي هو عبارة عن H و T و T و H و T و T. طب لو أنا عايزة أحسب probability هنا لأي حاجة بتساوي إيه؟ probability الإيفن بيساوي N ال A على N السامبل سبيس. probability بتاع اي ايفنت هو العدد الاليمنت اللي في الايفنت تبقى ايه على عدد الاليمنت اللي في السامبل سبيس. طب عدد الاليمنت اللي في الايفنت ايه اللي هو كام؟ عباره عن 1 اوفر النمبر اوف اليمنت اللي في السامبل سبيس اللي هو 1 2 3 4. قد ايه؟ 4. هنا عايز اجيب البروبابيلتي بتاعت الايه كومبلمنت اللي هي بتساوي النمبر اوف اليمنت اللي في الايه complement over number of element of a sample space. كام number of elements في a complement من 1 to 3 over the sample space اللي هو ايه 4. طب لما يجمع probability A plus probability A complement هيطلع لي ايه؟ as 1 over 4 plus 3 over 4 equal ايه 1. فعلا ان انا عندي ان المجموع بتاعهم equal 1. يعني انا لو عايز probability A اقول 1 minus ال A complement هيطلع ال A complement. طب لو عايز ال A complement فهو 1 minus probability A وهكذا. تمام كده؟ عامة دايما probability A plus probability A complement لازم يطلع لي ب A 1. بعد كده عندي general law of addition ان انا عندي لو عندي 2 event ال A وال B. طب ادي ال event A وادي ادي الايفنت ايه وادي الايفنت بي. طب انا عايز اجيب اليونيون ما بينهم. اليونيون معناه ايه؟ احنا قلنا الحاجات الموجوده في الايه والحاجات الموجوده في البي والحاجات الايه الموجوده في الاثنين. طب اللي هو انا عايز يبقى هو probability الايه يونيون بي يساوي probability الايه كلها بلس probability البي ماينس الانترسكشن. ليه ماينس الانترسكشن؟ لان المنطقه دي انا حسبتها مرتين، مره مع الايه ومره مع دي، فلازم اطرحها ايه مره واحده. فيعتبر اي عايز اجيب probability اليونيون اللي هو probability A يونيون البي. لو قال لك مثلا A يونيون البي، لو قال لك مثلا ال A والبي يبقى ده برضه معناه عايز يحسب اليونيون. لو قال لك مثلا neither برضه عايز يحسب اليونيون. قال لك مثلا at least one of A and B ده معناه برضه عايز يحسب ايه اليونيون بتاعه. طب يبقى احنا عارفين اليونيون هو عباره عن ايه؟ هو probability الاول بلس probability الثاني ماينس الايه الانترسكشن ايه ما بينهم. في سبيشال كيس لو انا عندي ماتشوال اكسكلوزيف. انا قلت في الاول ماتشوال اكسكلوزيف ان انا مفيش اي انترسكشن ما بينهم. يعني الايه انترسكشن البي ايكوال ايه الفاي. يعني الانترسكشن probability الانترسكشن ايكوال ايه 0. خلي بالكم اول ما يقول ان الاي والبي ماتشوال اكسكلوزيف معناه ان probability الانترسكشن ايكوال ايه 0. طب يبقى اليونيون لما اجي اعوض في الرول بتاع ان هو هيساوي ايه الاي يونيون البي ايكوال probability A plus probability B بس، لان هو ماينس الانترسكشن والانترسكشن عندي 0 فيعتبر ايه كده ايه خلاص. طب في عندي كمان طب لو انا عايز اجيب المنطقه دي بس، انا عندي ادي سامبل سبيس وادي الايفنت A وادي الايفنت B. تمام كده؟ طب انا عايز اجيب المنطقه دي بس، عايز احسب المنطقه دي كلها بس. طب هي عباره عن ايه؟ هي عباره عن الايه انترسكشن البي كومبلمنت. تمام كده؟ فيعتبر عندي الايه انترسكشن البي كومبلمنت اللي هو
probability ال A difference ال B، الحاجات اللي موجوده في ال A بس مش موجوده في ال B، اللي هو يعتبر probability ال A minus probability ال A الانترسكشن A بين اللي هو probability ال A كلها minus ال A المنطقه دي عشان احسب ال A الجزء ده، الحاجات اللي موجوده في ال A بس. طب عايز احسب المنطقه الثانيه اللي هي الحاجات اللي موجوده في ال B بس، اللي هو probability ال A complement intersection ال B. طب ده بيساوي ايه؟ probability ال B difference ال A و probability ال B minus probability ال A intersection ال B. بعد كده عندي اللي هو دي Morgan rules، انا عندي ال probability ال A complement intersection ال B complement. ادي لو عندي sample space كده، وادي الايفنت A وادي الايفنت B. تمام كده؟ طب انا كده عايزه، هو عايز يكتب ايه؟ عايز probability ايه؟ انترسكشن البي كومبلمنت. طب نجيب الاي كومبلمنت، فين الاي كومبلمنت؟ هو الجزء اللي بره ده كله. مش ده الاي كومبلمنت اللي هو ايه؟ اي حاجه في السامبل سبيس ما عدا الموجود في الايه؟ طب البي كومبلمنت ادي هو عايز هنا ال A complement intersection ال B complement. فين المنطقة اللي موجود فيها اليونين، المنطقة المشتركة اللي هي عبارة عن ايه؟ السامبل سبيس كلها ما عدا اليونيون ما بين ال A وال B. خلي بالكم المنطقة دي هي فيها اللون الأحمر بس، دي فيها اللون الأسود. طب فين المنطقة اللي فيها اللونين اللي هو عبارة عن كل حاجة ما عدا الايه؟ اليونيون، فيعتبر هي 1 minus probability ال A يونيون ال B. طب هو هنا تاني حاجه هو الاي كومبلمنت يونيون البي كومبلمنت. معنى اليونيون ايه؟ ان الحاجات اللي موجوده في الاي او البي الاي كومبلمنت او البي كومبلمنت او في الاثنين اللي هو كله الايه؟ كله ما عدا الايه؟ المنطقه الانترسكشن، يعني هو 1 ماينس الايه؟ الانترسكشن. بعد كده عندي الكونديشنال بروبابيلتي. كونديشنال بروبابيلتي اللي هو البروبابيلتي بتاع الايفنت مثلا ايه يحصل بس بشرط ان البي يكون ايه حصل. طب يعني هنا انا عندي probability A given that ال B، الشرط given that هو شرط ان يكون الايفنت B اوريدي ايه حصل. يعني زي مثلا انا لو رميت 2 كوين انا عايزه ان التاني يظهر لي هيد بس بشرط ان الفيرست كوين تطلع لي هيد، يعتبر يبقى اتش given that هيد. خلي بالك ان انا عندي ان البي دوت حاجه اوريدي given، هو حاجه متهيأ وعايز يحسب probability ال A. تمام كده؟ ودي بنسميها الشرط دي بنسميها given that. بشرط انا عايزه احتمال ان probability ال A يحصل بس بشرط ان ال B يكون ايه اوريدي ايه حصل. طب ده بيساوي ايه؟ بيساوي probability ال A and B اللي هو الانترسكشن، ما هو الان معناه انترسكشن، يعني probability ال A and B over probability B over الايه؟ الجيفن اللي هو ايه؟ مديهولي. لو عايز مثلا الكونديشن probability بتاع البي given that ان الايه has occurred، يعني معنى كده ان هو probability A and B over probability A over الشرط الايه اللي حصل. two dice are thrown. طب هو هنا رمى two dice تمام كده if A is the equal outcome، ان انا عندي الاوتكم التو دايت طلعوا زي بعض تمام كده، والبي هو جيبي sum equal ايه 6 تمام كده. find probability of ايه appearing not equal outcome or giving sum 6 or same number. نشوف. طب اول حاجه طبعا السامبل سبيس، لما اجي اعمل التو داي ادي الفيرست داي وادي الايه السكند داي، يبقى هنا الفيرست داي اللي هي ممكن يطلع لي 1. خلي بالك ان انا عندي الواحد الاولانيه دي عباره عن الفيرست دوت الايه السكند تمام كده. يبقى ادي 1 1 1 و 2 1 و 3 1 لحد 1 و 6، هنا 2 1 2 2 لحد 2 6 لحد 6 ايه 6. طب انا عندي كام element هنا في السامبل سبيس؟ هو عباره عن ايه 36. ليه؟ ان انا عندي ال 36 بنجيبها ازاي؟ انا الداي الواحده فيها كام element؟ عندي 6 نمبر، يعني هو 6 اوفر باور تمام كده باور. انا رميت كام رميه؟
رميت كام رمية؟ رميت رميتين، يبقى 6 فور 2 اللي هو ايه؟ 36. طب لو انا عايز اجيب كام element في السامبل سبيس لو رميت الداي مثلا 3 مرات، انا عندي لو رميت الداي مرة واحدة فيها ايه؟ 6. طب لو هي هترميها كام مرة؟ 3، يعني ايه؟ 6 باور ايه؟ 3. تمام كده؟ طب هو عايز اول حاجة يديني ان الايفنت ايه؟ هو عبارة عن equal outcome. طب فين الايكوال outcome اللي ممكن يطلع لي؟ اللي هو عبارة عن 1 1 2 2 3 3 4 4. ادي الايه؟ طب probability الايه هنا هتساوي ايه؟ انا عندي كام element في الايفنت ايه؟ ادي 1 2 3 4 5 6 over عدد الاليمنت في السامبل سبيس كلها اللي هي ايه؟ 38 6. طب بعد كده ان البي هو قال ان هو ايه؟ عباره عن getting some equal 6. ان انا عندي ان المجموع بتاع الاثنين يطلع ايه؟ 6. ففين الاثنين مجموعهم يكونوا 6 اللي هو 1 5 2 4 1 5 دول الاثنين دول مجموعهم 2 مجموعهم 2 ادي 1 5 وادي 2 4 و 3 و 3 و 4 و 2 و 5 و 8 و 1. ادي الايه؟ الايفنت بي. طب الايفنت بي probability بي هنا هتساوي كام؟ انا عندي كام element في الايفنت بي؟ ادي 1 2 3 4 5 over 38 6. طب هو عايز ايه اول حاجه نحسبها؟ هو عايز appearing not equal outcome. يعني ايه appearing not equal؟ انا عندي ان اللي يكون الايكوال outcome اللي هي probability الايه، صح كده؟ اللي هو الايفنت ايه. طب not equal اللي هو يعتبر ايه؟ عايز probability اللي هي probability الايه complement. معنى ان هو قال لي not equal outcome هو قال equal outcome اللي هو الايه، يبقى not equal outcome اللي هو الايه complement. يعني هو عايز يحسب probability الايه complement. طب الكومبلمنت كان بيساوي ايه؟ كان بيساوي 1 minus probability الايه minus الايفنت نفسه. يبقى هنا احنا مطلعين probability الايه 6 over 36. يعني هنا 1 minus 6 over ايه 36 ونطلع الايه الريزلت اللي هيطلع 30 over 36. طب تاني حاجه getting some 6 or same number. هو getting sum of 6 or same number. طب or ده معناه ايه؟ طب getting 6 اللي هو الايه؟ البي. يعني هو عايز probability البي or معناها union. same number اللي هو الايكوال outcome اللي هو ايه؟ الايه. طب اليونيون كان معناه ايه؟ معناه probability الايه plus probability البي minus probability الايه intersection البي. طيب هنا probability الايه احنا عندنا، probability البي برضه احنا جايبينها. طب ايه اللي ناقص؟ الايه intersection البي. طب ادي الايه وادي البي، فين البوينت الانترسكشن ما بينهم؟ فين الحاجه المشتركه ما بينهم؟ هي 3 و 3. يبقى هنا الايه intersection البي هي الايفنت اللي هو 3 و 3. طيب عايز احسب البروبابيلتي بتاعت الايه intersection البي. هو انا عندي كام element في الانترسكشن؟ هو عباره عن 1، يبقى 1 over 38 6. نيجي بقى نعوض probability الايه احنا جايبين 6 over 36 plus البي اللي هو 5 over 36 minus الايه الانترسكشن اللي هو 1 over
36. ده اللي هو هيساوي 10 over 36. طب هنا number C هو بيقول لي two equal result given that their sum is 8 6. هو عايز هنا ان يكون two equal result given that. طالما قال لي given that معناها ان هي conditional probability. تمام كده؟ يبقى احنا هنيجي هنا هو عايز probability equal result. probability equal result اللي هو ايه؟ كام؟ ال A given that يعني هنعمل شرط ال given sum is 8 6. يعني هنا given that اللي هو الايه؟ ال B. خلي بالك يعني لما باجي يقول لي مثلا given that بعد يكون بعد given that الستيتمنت اللي بعد given that دي بحطها على طول بعد شرطة الايه؟ الكونديشنال. اللي قبل given that بحط قبل شرطة الايه؟ الكونديشنال. طب ده بيساوي ايه؟ هو هنا بيساوي probability A given that ال B بيساوي probability A intersection ال B over probability A اللي بعد شرطة ال given اللي هو ال B. طب ال A intersection ال B احنا كنا جايبينه بكام؟ 1 over 36. طب probability ال B جايبينها بكام؟ ب 5 over 36 يبقى هنطلع 1 over ايه؟ 5. تمام كده؟ نكمل كمان هو بيقول لي هنا of 120 students 60 are studying English و 50 are studying mathematics and 20 are studying English and 8 mathematics. هو هنا if a student is chosen at random find probability that student is studying English or mathematics. طب قبل ما اشوف هو طالب ايه لازم نشوف المساله نقدر نطلع منها ايه. هو ايه اللي معدل الستودنت كلها؟ هو انا عندي 120 طالب في منهم 60 بيذاكروا انجلش وفي منهم 50 بيذاكروا ماث وفي 20 منهم بيذاكروا انجلش اند ايه ماث. طب عايز اجيب هفرض مثلا ان اللي بيذاكروا الانجلش هفرضها بالرمز اي واللي بيذاكروا الماث هفرضها بالرمز ايه ام. نطلع الحاجات الجبن. هو عايز نطلع اول حاجه probability الاي. هو probability الاي انا عندي كام واحد بيذاكر انجلش اللي هو ايه 60 اوفر التوتال اوف ستودنت. خلي بالك انا البروبابيلتي بتاع اي ايفنت هو عدد الاليمنت او الستودنت اللي في الايفنت دوت على التوتال. يبقى هنا 60 اوفر الايه 120. طب probability الماث انا عايزه اجيب probability الماث اللي هي عباره عن ايه؟ كام واحد بيذاكروا ماث اللي هو ايه 50 اوفر 120. طيب في عندي كمان 20 هم بيستدي انجلش اند ايه ماث. يعني هنا probability ان الاي ال معناها ايه انترسكشن. الام بيساوي كام؟ انا عندي 20 يبقى 20 اوفر ايه 120. تمام. طيب هنا بقى هو طالب ايه؟ احنا كده طلعنا الحاجات الجبن اللي عندنا. نشوف هو طالب ايه. هو find the probability that the student is studying English or mathematics. or معناها ايه؟ اول ما اشوف كلمه or ان انا على طول ايه؟ يونيون. يعني هنا هو عايز يحسب probability ان الانجلش studying English or يونيون الايه؟ الماث اللي هو الام. طب القانون اليونيون عندي بيساوي ايه؟ اللي هو probability الاول اللي هو probability الاي بلس الثاني probability الام ماينس الانترسكشن ما بينهم اللي هو probability الاي انترسكشن الايه؟ الام. هنيجي نعوض probability الاي احنا جايبينه بكام؟ ب 60 اوفر 120 بلس الام اللي هو 50 اوفر 120 ماينس الانترسكشن اللي هو 20 اوفر 108 equal 90 اوفر 120. تمام كده. طب بعد كده هو عايز هنا ايه؟ هو عايز neither English nor mathematics. neither nor معناها ان هو neither nor اللي هو probability الاي يونيون الام all complement. خلي بالك neither nor neither English ان هو ولا بيذاكر ده
ولا بيذاكر ده اللي هو probability الاي يونيون الام اور كومبلمنت. انا عندي الاي يونيون الام اللي بيذاكر الانجليش اور الماث او الاثنين. طب ماث ونور هو ولا بيذاكر انجليش ولا بيذاكر الماث ولا بيذاكر اي حاجه فيهم، فيعتبر الايه كلهم الكومبلمنت بتاعتهم. طب ده بيساوي ايه؟ احنا عارفين الروت بتاع الكومبلمنت اللي هو 1 ماينس الايفنت نفسه اللي هو 1 ماينس probability الاي يونيون الام. طب احنا اصلا اوريدي جايبين هنا probability الاي يونيون الام، يبقى هنا هنقول 1 ماينس 90 اوفر 112 اللي هو 30 اوفر 112. طب هنا نمبر 3 هو study English only. هو عايز يجيب الاحتمال ان هو يذاكر الانجليش بس. طب احتمال ان هو يذاكر الانجليش بس هو عباره عن ايه؟ اللي هو probability انجليش بس. هي انجليش بس هنا اللي هي عليها كومبلمنت ولا مش عليها كومبلمنت؟ تبقى ايه intersect الماث كومبلمنت. ايوه. هو عايز احتمال ان هو يستخدم الانجليش اونلي اللي هو probability اي intersection الماث ايه كومبلمنت. طب ده بيساوي ايه؟ بيساوي probability اللي مش عليه كومبلمنت اللي هو الاي ماينس probability الانترسكشن ما بينهم اي intersection الام. probability الاي اللي احنا مطلعينها 60 over 120 ماينس الانترسكشن اللي هو 20 over 120 اللي هو 40 over 120. طب study math only يبقى هنا هو عايز probability الاي complement intersection الام. ده بيساوي ايه؟ بيساوي probability الام اللي مش عليه complement ماينس الايه الانترسكشن ما بينهم. طب ده بيساوي probability الام اللي هو 50 over 120 minus 20 over 120 ده هيساوي 30 over 120. طب بعد كده هو عايز ايه؟ study English given the study ايه؟ math. هو عايز احتمال ان هو يذاكر انجلش بس بشرط ان هو ذاكر ايه؟ math. تمام؟ طب خلي بالك انا قلت لما قال لي given ده معناه ان هو عايز probability الايه؟ الكونديشنال. طب احط ايه قبل شرط الكونديشنال او ايه بعديها؟ باجي هنا الستيتمنت اللي بعد الجيفن ده هو احط ايه؟ ماث. يعني بعد شرط الكونديشنال احط ايه؟ ماث. طب هو عايز احتمال ايه؟ احتمال الانجلش، يعني قبليها احط ايه؟ انجلش. طب الكونديشنال بيساوي ايه؟ بيساوي probability الانترسكشن ما بينهم الاي انترسكشن الام اوفر probability اللي بعد شرطة الايه؟ الجيفن اللي هو probability الام. طب ده بيساوي الانترسكشن ما بينهم احنا مطلعين 20 اوفر 120 اوفر probability الايه؟ الام اللي احنا مطلعينها اللي هي 50 اوفر 120. في الاخر يطلع 2 اوفر ايه؟ يبقى احتمال ان هو يذاكر انجلش بس بشرط ان هو يكون ذاكر ماث اللي هو 2 اوفر ايه؟ 5. هنا بيقول لي the probability that the student pass mathematics is 2 over 3 and the probability that pass English is 4 over 9. If the probability of passing at least one course is 4 over 5, what is the probability that will be pass both courses? تمام كده؟ أول حاجة الماث هنفرضها بالام والانجلش هنفرضها بالايه؟ هو مدين هنا probability الماث هي equal 2 over 3. probability الانجلش is equal 4 over 9. طب هو بيقول لي هنا ايه؟ if the probability of passing at least one. احنا قلنا at least one معناها ايه؟ معناها اليونيون. يعني هنا probability ان الام يونيون الاي ده بيساوي 4 over 5. ان هو احتمال ان هو ينجح في الاثنين ان هو ايه؟ 4 over 5. هو عايز ايه؟ what's probability ده he will pass both courses. هو عايز both معناه ايه؟ معناه الانترسكشن. هو عايز
ان احنا نجيب probability ان ال intersection ال E. هو عايز نحسب ايه؟ هنحسبها ازاي؟ ايه الحاجه الجيفن اللي عندنا ان هو مديني probability الام يمين الاي، مش احنا عندنا الروت بتاع probability الام يمين الاي بيساوي probability الام plus probability الاي minus الانترسكشن ما بينهم. نيجي نعوض probability اليونت بكام؟ ادي 4 over 5 equal probability الام 2 over 3 plus probability الاي اللي هي 4 over 9 minus probability الام intersection الاي. طب نعمل ايه؟ انا عايز اجيب ده لوحده، يعني probability ان الام intersection الاي ده بيساوي هودي ده الناحيه الثانيه واجيب ايه 4 over 5 الناحيه دي اللي هو تعتبر 2 over 3 plus 4 over 9 minus 4 over 5. نطلع الايه الريزلت ايه؟ هيطلع 14 over 45. addition the probability of 3 teams. هو بيقول لي هنا the probability of these 3 teams A and B and C winning at badminton competition are 1 over 3, 1 over 5, 1 over 9. Find probabilities that A or B will win. طب خلي بالكم انا عندي هنا 3 تيم. اول حاجه نحدد هو ان ال 3 تيم دول في ما بينهم اي انترسكشن ولا ما فيش ما بينهم انترسكشن، يعني دول يعتبروا ماتشوال اكسكلوسيف. ليه؟ ان انا يا التيم الاي هو اللي هيكسب يا التيم بي يا التيم سي، تمام كده؟ لكن ما ينفعش مثلا ان انا ان التيم A والتيم B كده في نفس الوقت، لا يا ده يكسب يا ده يكسب. طب احنا هنا اول حاجه هنطلع probability A هو اللي هي 1 over 3 و probability B اللي هي 1 over 5 و probability C اللي هي 1 over 9. طب هو عايز ال A or B، خلي بالكم دول عباره عن mutual exclusive. يعني ايه mutual exclusive؟ يعني الانترسكشن ما بينهم A زيرو. طب هو ال A or B يعني هي عايز probability ال A union ال B اللي هي بتساوي probability ال A plus probability ال B اللي هو probability ال A 1 over 3 plus ال B 1 over 5. طب A or B or C هو برضو هو عايز هنا برضه مفيش بينهم انترسكشن، يعني هو عايز probability ال A union ال B union ال C اللي هي عبارة عن probability ال A plus probability ال B plus probability ال C اللي هو 1 over 3 plus 1 over 5 plus 1 over 9. طب none of these team will win، مفيش ولا واحد هو هينجح، اللي هو عبارة عن الكومبلمنت بتاع اليونيون بتاع الثلاثة اللي هو probability ال A union ال B union ال C والكومبلمنت اللي هو 1 minus probability ال A union ال B union ال C. طب نشوف ده هيطلع بكام؟ ده 29 over 45 يبقى 1 minus احنا هنا مطلعين اليونيون بتاع الثلاثة، يعني هنا 29 over 45 ونطلع ال A هنا. طب neither A nor B، neither nor اللي هو معناه الكومبلمنت بتاع ال A union ال B، يعني هنا عايز probability ال A union ال B والكومبلمنت اللي هي عبارة عن 1 minus probability ال A union ال B. ده هيساوي ال A union ال B بتساوي كام؟ A union ب 8 over 15 يبقى هنا 1 minus 8 over 15 هيطلع 7 over 15. تمام كده؟ خلي بالكم ان هي mutual exclusive، يعني مفيش اي intersection ما بينهم. هنا بيقول لي 2000 random selected adults were asked if they are in favor or against calling the following table given the response. تمام كده؟ وبيقول لي هنا عندي الناس هنا خلي بالكم ان الادلت اتقسم لميل وفيميل وان فيفر واجينست وايه ونو ميل. طب انا عندي هنا 395 هو ميل وفي نفس الوقت ان فيفر
وعندي 405 ميل في نفس اجينست، وعندي 100 ميل وايه نو اوبن. طب الفيميل انا عندي 300 هو فيميل في نفس الوقت ان فيفور، و 680 هو فيميل واجينست، و 120 هو فيميل وايه نو اوبن. تمام كده؟ طب احنا هو عايز يعمل ايه؟ بيقول لي if one person is selected at random this 2000 and find the probability of a that this person in favor of a claim. طب اول حاجه لازم ان انا اعملها ان انا اشوف التوتال بتاع ايه كلها. يعني عندي هنا ادي الميل، لما بشوف التوتال بتاع الميل انا عندي كام ميل، فهنجمع كام واحد نجمع 395 plus 405 plus 100 هيطلع ايه 900. طب نيجي نشوف عندي كام في ميل، هو 300 plus 680 plus 120 هو 1800. طب نشوف الفيفور، انا عندي كام واحد اللي هو هنجمع كام في ميل وفي ميل هو عمل الفيفور اللي هو هيطلع 695. هنا كام واحد اجينست اللي هو 1085. كام واحد نو اوبينيون 220. المفروض ان هو التوتال بتاعي كام اللي هو 28000. طب هو عايز اول حاجه هو عايز probability in favor of a كله. طب انا عندي عايز يجيب الاحتمال الناس اللي عملت in favor عامه، فهو يعتبر كام واحد in favor كميل وفيميل هو 695 اوفر التوتال. خلي بالك انا بحسب probability ان هو ال بتاع الفيفور اوفر ايه السامبل سبيس كلها. يعني هنا probability في مثلا هفرض ادي الام والاف، وهفرض ده مثلا الاي وادي البي وادي الايه السي عشان اقدر ان انا ايه اشتغل. طب الفيفور اللي هو عايز probability الايه كلها اللي هي 695 اوفر ايه 2000. في حاجه هو عايز ايه كرونيك اور ايه ميل. احنا قلنا اور معناه ايه يونيون. طب هو عايز probability اجينست اللي هو ايه اللي هو البي، يبقى هو عايز probability البي يونيون الايه الميل. طب probability اليونيون بيساوي ايه؟ بيساوي probability الاول اللي هو البي اللي هو الاجينست بلس probability الام اللي هو الميل ماينس الايه الانترسكشن ما بينهم. هنا هيساوي ايه؟ خلي بالك probability البي اللي هو البي كلها اللي هو 1085. طيب هنا نكمل عندي هنا probability البي يونيون الام ايكوال probability البي بلس probability الام ماينس probability اللي هو البي اللي هو الاجنست انترسكشن الايه الميل. طب احنا probability البي اللي هو الاجنست اللي هو كام؟ عباره عن 1085 اوفر التوتال اللي هو 2000 بلس probability الام عندي كام واحد ميل اللي هو 900 اوفر 2000 minus probability الام intersection البي اللي هو الاجينست intersection البي اللي هو ايه 405 اوفر 28000 طبعا ايه بيرسنت. طيب هنا الفيجر عايز probability in favor of calling given that the person is a female. طب خلي بالك اول ما يقول لي given that بنعمل ايه؟ بنعمل شرط الكونديشنال. يعني انا عندي هنا كونديشنال. طب ايه اللي بعد شرط الكونديشنال؟ اللي هو بعد الجيفن اللي هو البيرسون is ايه؟ فيميل. طب اللي قبل شرط الكونديشنال اللي هو ايه؟ الفيفر اللي هو بالنسبه لي احنا عاملين برمز الايه؟ الايه. يعني طب البروبابيلتي الايه given that الاف بيساوي ايه؟ probability الايه intersection الاف اوفر probability الايه؟ الاف اللي هو الايه بعد شرط الايه؟ الجيفن. طيب الايه intersection الاف in favor intersection الفيميل اللي هو الايه 300 يبقى هنا 300 اوفر 2000 اوفر الفيميل. انا عندي كام فيميل اللي هو 1100 اوفر 2000 ده ايكوال 3 اوفر 1000. طب بعد كده هو عايز probability الميل given that person has no opinion. يعني هنا عايز probability برضه هو قال هنا في given that يعني هنا في conditional. هو عايز probability الميل بس شرط ان هو ايه has no opinion ان هو no opinion عم يديني رمز الايه السي. طب يبقى هنا probability الانترسكشن ما بين
المين النو اوبينيون اوفر بروبنسيتي ايه؟ النو اوبينيون اللي هو السي. الام المين انترسكشن النو اوبينيون، ادي النو اوبينيون وادي الانترسكشن ادي المين اللي هو ايه؟ 1000 سوري اوفر 2000 اوفر بروبنسيتي ايه؟ النو اوبينيون اللي هو السي اللي هو 220 اوفر 2000 اللي هو 10 اوفر 20. كده احنا خلصنا شابتر البروبابيلتي، وان شاء الله هنحدد ميعاد